عن وقوع 296 قتيلا بالحوز، مراكش، ورزازات، أزلال، شيشاوة وتارودانت. كما سجلت إصابة 153 شخصا بجروح متفاوتة الخطورة، تم نقلهم إلى المستشفيات لتلقي الإسعافات اللازمة. وقد شملت الأضرار المادية مجموعة من المناطق الغير مأهولة، وقد تجندت السلطات المحلية والمصالح الأمنية والوقاية المدنية بعملات وأقاليم المملكة المعنية، وسخرت كل الوسائل والإمكانيات من أجل التدخل وتقديم المساعدات اللازمة. الخبر هو كالآتي: حسب بلاغ وزارة الداخلية، حصيلة أولية لضحايا الزلزال القوي الذي ضرب المغرب عند 11:11 الحصيلة الأولية إلى حدود 2 فجرا بلغت 296 قتيلا حسب بلاغ لوزارة الداخلية توصلنا به اللحظة، فيما عدد المصابين تجاوز 150 مصابا نقلوا إلى المستشفيات. والحصيلة تهم المناطق التالية: الحوز، مراكش، ورزازات، أزلال، شيشاوة وتارودانت، حسب بلاغ توصلنا به اللحظة لوزارة الداخلية. الله يرحم جميع الأموات. 296 قتيلا إلى حدود 2 صباحا.